سمعتوني؟ قول لي شي واحد من شي جهة ولا شي بلاصة يقدر يحط الرابط، يقولوا لا ما تحطوش وما تدعمش وما تشو ما كاينش. جوكر باك كاع اللي تبع جوكر باك نجحوا في حياته وطلعوا قنواتهم. شتي جوكر باك راه شتا الحسوسي، راه ما يبغيش الاذى وما يبغيش الضرر، هذه خصكم تعرفوها. جوكر باك ماشي واحد ظالم، بالعكس كيبقاو فيه الوليات وكيبقاو فيه الناس، ما كيكونش بوحدو ولا هذيك، بالعكس كيعاون وكيساعد. هذه هي الحقيقة. جوكر باك ساعد وعاون، في الاخر اللي كيكون مزيان تردوه ما مزيانش. بالعكس جوكر باك بالعكس كيبقاو فيه بنات بلادو، كيبقاو فيه الوليات. جوكر باك نهار العيد شتي كي دار مع الناس ديالو، مع الناس ديالو واحد بواحد، حتى شي متتبعين وقف معاهم وقال لهم تستاهلوا، وصيفط لهم ومد لهم وعاون وقال لهم هذا فلان وهذا فلان وهذا فلان. هذا هو الحقيقة. ما كتبغوش اخي انا سعايه، الا عندك شي حاجة حطيها، يلا بغيتي تطلعي قناة السعايه، كلنا كنسعاو باب الله. بغيت نطلع القناة ديالي، شي واحد طلعتي تقول لي سعايه، كلنا كنسعاو ديالك، كلنا كنسعاو، ما كاينش المخيب، واللي قانتو كبيرة سعاي واللي قانتو صغيرة سعاي، كلشي خيتي كيسعى. وريني هذا اللي ما كيسعاش، المخير كيسعى، المخير اللي كيقول انا وانا وانا كيسعى، ما داير قناة وما فعل ما فعل ديك الميزة السبيره شاط ولا يقول لك دعموني، الا كلشي سعاي. سمعتي؟ ما تبقاش تجي تقول لي انت سعاي بغيتي تطلعي القناة ديالك. انا لا قلت بغيت نطلع القناة ديالي ولا بغيت الناس تعاوني بال super chat ولا بغيت القناة ديالي تدعم، نستاهل. قولي لي علاش؟ حيت انا مراة عندي وليداتي، حيت انا كقناه بشرى المناضلة، حيت انا عندي الوليدات ديالي، وانا انا كنافق وهي بصحتي. يلا وزيدي اختي تبقاي تقول لي انت منافقه انت منافقه، ولكن انت اكبر غداره في اليوتيوب. باش غدرتك اختي شريتي لي شي دار وغدرتك الحبيبة، نخليك تطلعي ليا ال live. انا باش غدرتك لازم ديروا الجيمايات وتدخلوا. انا باش غدرتك اختي العزيزة شريتي ليا شي دار وحيدتي عليا الثقل، درتي ليا شي مشروع وغدرتك به. يلا قولي هكاك زيدي عمري. علاش من ما تجيوش ديروا اللايكات التشجيعات؟ انت تكوني انت غاديك الخنشه، هادشي اللي خيتي زيدي مرحبا. انا قال لك غداره شريتي ليا انت اي وكلشي. شوفي المخير طماع في هذا اليوتيوب، وريني شكون اللي ما طماعش في اليوتيوب الغدار. شريتي ليا شي دار وقفتي معايا، خلصتي لي ديك الدويره ديالي اللي مشات ليا اللي داوها ليا وانا عمت الاطفال. انت طماعه وبصحتي اختي، بصحتي وراحتي. يلا ولا التضامن مع الحق، وحنا وديما تحفة وديما الاخ الجوكر باك، واللي يبغي يبغي واللي يكره يكره. يلا انا معاهم. يلا انا اليوم كنطلب منهم السماحة وبغيتهم يسمحوا لي، وتحياتي للاخ الجوكر باك. يلا وزيدوا، يلا دابا نوضوا ديروا اش سيري اش جا. ويلي ويلي شوفي راه ما تعايروا، دخلوا جماياتكم ديالكم. يلا ولكن يلا انا كلنا تحفة وكلنا الجوكر باك وكلنا طاطا بديعه. يلا ودابا راه ما ديروا، كلنا تحفة طاطا بديعه، كلنا الجوكر باك، كلنا حتى الاخ جالي الا خطات فيها تسمح ليا، وكلنا شكون اخر نسيتو ثاني، كلنا مول العصير، كلنا مول العصير والام ديالو خط احمر. يلا واش انا نبقى انا مربعه ولا نبقى ساقله ولا كتقولوا قال تما ما تبقى. يلا زيدي يلا زيدي بلاتي بلاتي انا ندير لك باش تبقى لي دليل لك حبيبتي. ها هي صورتها، ها هي تبقى عليك دليل. يا كي قلتي ها هي قلتي لي عيطير لي القناة ورا القناة الاخرى طارت، شكون طيرها انت ولا شكون؟ هاي ها حنا جديدة، ها هي انا صورتها، هاي تصورت. يلا اختي دابا ديري ما بغيتي انت. هاي رزق بيد الله، زيدي. انا اما قلتي يا بشرى قانتك ما يدخل عندك حتى واحد. الا زوينة قالت لك غادي طير لك. سبحان الله العظيم، زيد لك القناة. سبحان الله العظيم، حق الله العظيم. ويلي حياة دايما تقول لي واحد ال signal ماشي.